وصلني message ديال الدعم، مني مشيت للوكاله ما بغاوش يعطيوني فلوسي. ايوا حتى انا كيقول لي باقي ما وصلك والو، هادشي ماشي معقول. بلاتي بلاتي، انا غنشرح ليك وركز معايا. اول حاجة خاصك تفهم ان فاش كيوصلك message ديال الدعم، هادشي ما كيعنيش ان الفلوس وصلوا، هادشي كيعني ان الفلوس غادي يوصلوا، وهادشي كيقدر ياخذ ما بين نهار حتى 3 ايام. وباش تهني راسك وتعرف امتى وصلوك الفلوس، télécharger تطبيق Cash Plus Mobile باش دير العديد من العمليات، مثلا تشوف الفلوس اللي وصلوك، تخلص الفواتير، وترسل الفلوس من حسابك للوكاله بتكاليف ناقصه 30%. واسم التطبيق هو Cash Plus Mobile، وغتلقاوه في App Store et Play Store. ايوا وفاش كيوصلوا الفلوس شحال الاقتطاعات؟ وبالنسبة للاقتطاعات، من 0 ل 500 درهم كتقطع 8 دراهم، من 501 ل 1000 كتقطع 16 درهم، ومن 1001 ل 2000 كتقطع 24 درهم. واذا تقطع ليك اكثر من المبلغ المحدد، تواصل معنا وحنا غنتكلفوا. صافي دابا فهمت، كلشي واضح ومزيان. وما تنساوش الا كان عندكم شي تساؤلات خليوهم لينا في التعاليق.